شنو رايك اعتمد على التوصيات؟ انا طالب سادس اوائل، اول شيء الله يعينك، وما عندي مجال احلل، راس مالي اكثر من 500 دولار، اتمنى الرد لان كلش حاير. شوف، خل اكون وياك صريح كلش، يعني كلش. توصيات انا اشوفها سم. شنو؟ انا اشوف توصيات سم على المتداولين. ليش؟ لان بكل اختصار انت اذا، okay، انا ما اعرف ايش قد عندك فلوس، يعني راس مال تجوز هذا محدده، يعني شلون كاستثمار او كبداية يجوز اقل عندك، يجوز هذا راس مالك كامل، انا ما اعرفك، ها، بس راح اقول لك شغله: اذا انت مستعد تذب فلوسك على مزاج واحد غيرك ما تعرفه، روح، كل التوفيق. بس ثق واعتقد، انا من الناس مرات اخسر لان ضايج. انت عندك استعداد تخسر فلوسك لان فلان ضايج؟ مو؟ وثاني شيء والاهم، اهم شغله هاي، انه انت من راح تعتمد على التوصيات راح تقوم عقلك ياخذ شغله انه ها يا معاد، على شنو متعلم لي سنة سنتين واقعد اعتمد على هذا؟ هذا الشخص انت ما تعرفه. Okay، انا اعطيك توصيات، تمام؟ انا زين اعطيتك توصية هسه انه الضعيف تاخرت، راح امسحها؟ لا والله ما امسحها، والله ما امسحها. ليش؟ لان هاي الصفقة احتمال تربح، من تربح، تمام، ايش راح اقول لك؟ والله انا، لا والله انت دخلت بمكان غلط، انا قلت لك تدخل بهيج مكان. حبيبي، هي الصفقة انت مبينة بال chart، داخل انت مثلا بال5 ودقيقتين، والرسالة مالتك مدزوزه مدزوزه حلوة، وصلت لي الساعة بال5 و5 دقائق. شلون ادخل دخول متاخر كلش؟ هذا ياثر على كلش هوايه. انت ايش تسوي؟ تقول لك والله حبيبي لا، انت غلطان، ماكو حكي، انا مباشر قبل ما ادخل الصفقة انزلت. طبعا ما راح يقول لك غلطان، ماكو واحد راح يقول لك غلطان. فنصيحتي ثق واعتقد، اعتمد على نفسك احسن لك، وبعدين راح تترحم لي هوايه. واذا ما تعرف من تبدي، تروح على اليوتيوب، 31 فيديو، كل فيديو اقل مستحيل، بس فيديو واحد 30 دقيقه. تروح هناك كل يومية فيديوهين ساعه، ما تقدر كل يومية فيديو واحد ربع ساعه. ما عندك بهالقد وقت ثمين؟ والله ما اعرف، يعني صحيح سادس، طالب سادس، بس كلنا كنا طلاب سادس، مو لهالدرجه، كلها كانت كلاوات وكلاوات، اخر امتحانات، اخر فترة بالمراجعة نقوم نقرا، يعني واقع حال. فكل التوفيق لكل الكل، وثق واعتقد، لا تعتمد على التوصيات. كل التوفيق.